وصباح الخير وصباح النور عليكم الحب والصحاب. كنتمنى تكونوا ديما بخير وعلى خير ان شاء الله رب العالمين، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى يرزقكم الصحة والسلامه، واي حاجة زوينة كنتمناوها في خاطركم. قولوا لي واش غلبكم رمضان؟ واش ما تيجيكمش العطش؟ بين كيجيكم غير الجوع. هذا في هاد الوقيته هذه ديال البرد، فاش تيكون الحال بارد، فاش كيجي رمضان في البرد ما تيكونش العطش، تيكون الجوع. الاغلبية تيكون الجوع. تيجي تيبغي بنادم ياكل، تيبغي يغلق المرقات تغماس كذا. المهم حنا فاهمينكم وحاسين بكم، ماشي هذا الموضوع ديالنا. خوتي خواتاتي، تيجي البرد. ياك؟ ديك هكا. تيجي البرد. عرفتي اخوتي المناطق ديالنا تبارك الله ما شاء الله، الحمد لله ونشكروه. الحمد لله. شكرا كثيرا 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 على هذه النعمة ديال الشتاء اللي طاحت، وتقريبا دابا سيمانه، راه سيمانه ومازالت السيمانة كاملة. تقريبا سيمانه دابا ديال الشتاء، الحمد لله ونشكروه. هذا الواد تقريبا هذا راه من بعد واحد 6 سنين ولا هذا ما شفناش فيه هاد الجغمه ديال الماء اللي دابا ما كناش كنشوفوها. وقبل راه كان تبارك الله تيعمر بالماء، راه تيبان لك كامل عامر بالماء. هذا كيكون فيه الماء ديال الحملة، فاش كتكون الحملة. سبحان الله العظيم. هو شوف الشتا طاحت بزاف يعني الحمد لله وما عمرش بزاف. دابا من هنا كدوز اسامة باش يمشي لبلاصه. ايوا حيت راه ماشي، حيت الارض محتاجه دابا، محتاجه الشتا. هذاك الماء اللي كنتي كتشوفي شحال هذاك اللي كيدوز من هنا عامر، كانت الارض شبعانه ماء، عندها الكافي. يعني الماء صافي كيدوز دابا الارض، داكشي اللي طاح قلت لها ايوب، قلت له طلعت من السرجم وبان لي حتى شوية الميدان، قلت يلاه شي ندير التقديم تما مزال. قالت واحد الجو غزال والله الا. وعرفتي تبارك الله الدنيا خضارت، اللهم لك الحمد. كتبهج النفسية ديالك. عرفتي فاش البقوله؟ البقوله خاص دابا راه واجدة اخوتي. دابا اش ما درتي تلقاي البقوله. عرفتي هاد الخضوريه سبحان الله العظيم كتخلي لك واحد النفسية واعرة وكتعطيك واحد الطاقة ايجابية سبحان الله. الصباح فقت بكري بالي غير ايوب شي تفيقتو. اييه عرفتي طليت لقيت واحد المنظر واعر وعطاتني واحد الطاقة زوينة، واحد الطاقة واعرة سبحان الله العظيم. الخضوريه الربيع عرفتي كيعطي واحد البهجة، واحد الربيع والله العظيم. كيعطي واحد المنظر. لا بصح داك اللون الخضوريه تنتعش فيه، انت كتنتعش سبحان الله العظيم والله الا. فرحه واخا هاد الشتا كطيح الحمد لله. عرفتي كطيح وبالليل كتسمعوها كطيح في الفجر وكطيح بالنهار. الحمد لله والله العظيم، الحمد لله على كل حال، على اي حاجة. دابا خوتي خواتاتي حنا في صدد تزيين البيت وتنوجدوا البيت ديالنا. الا خاصها شي بولا كنقدوها، ولا شي تويشيه ما مريقلاش كنريقلوها. ايوا شرينا واحد التريان انا لاله وفاء، مشينا اختاريناها وقديناها وصوبناها وخدمناها على دوخنا زعما. اييه جبناها حطيناها ما ركبناها ما والو، بقات تمتم كل نهار. وفاء كتقول لي نوض ركب التريان نوض ركب التريان، وانا عاجز حتى واحد النهار. واحد النهاريات قالها له دماغو، قالها لي راسي، ونضت وجمعت الوقفة ومشيت ودبرت الفيسات وبقيت مشنق ومعلق ومفلق. عرفتي واش قطع الضو شد داك الاخر واحد الروينه. فاش ركبتها ومشيت شعلت النقاصه، قالت لي انا لا اشتغل، اسمح لي انا راني لقيتها صايمه حتى هي طافية. لقات هي طافية، لقيتها حتى هي صايمه. ايوا دابا غادي نمشيو باش نردوها لمواليها. ما عرفتش ركبها مع ال week-end، وال week-end ما تيخدموش. ودابا اليوم الاثنين، دابا عاد نمشي نبدلها. وراه شريناها déjà قبل رمضان بيومين، وراه شرينا قبل رمضان. عرفتي واحد جرجيره خليوها على الله بالصبر يا ربي. دابا داك السيد كيعرفني، نمشي بعدا نشوفو بعدا شنو كاين، واش يقبلوها مني ولا ما يقبلوهاش مني. المهم قبلوها مني هي هذيك، ما قبلوهاش مني هي هذيك، ماشي هي هذيك. سمعي لي شنو هي هذيك. ايوا المهم اخوتي خليكم معنا ان شاء الله. ما ركبناهاش، حنا تعطلنا صراحة في التركيب، ولكن راه بقات بلاصتها. انت حنا ماشي حنا، انت راه كنت كنوضك. المهم ان شاء الله دابا غادي، المهم ان شاء الله غادي، ما عارفهم غادي تسيسوا، غادي يجربوها. سمعوا دابا اش بقى لك في البيت؟ اش بقى لك في البيت؟ تجهيزات. حاشاكم واحد السطل ديال تعطني الثلج، والله الا تعطني واحد النقطة ديال الثلج، واحد السطل ديال الكرفي. حاشا السامعين وحاشاكم، سمحوا لي بعد الفيديو وزيدي شنو اخر. دابا جيتيني على غفلة، سيري حتى الواتساب. ايوب داك النوع داك كيجيك على غفلة. شنو خصك؟ ما خصك والو، يلاه الله يعاون. الله يعاون. ايوا صافي مابقاش، الا خليتي كتفكر بزاف غندبر لك فيه بزاف. اي poubelle البيت تيديروا فيه الناس، اي poubelle ماشي سطل ديال الكرفي. سطل الكرفي خوتي، عرفتي علاش؟ ونعيطوا للبلديه تجيب كامل يجمعوا لنا من البيت. لا فهمتوني دابا نتوما، دابا انا حسب ليكوش وداك الشيء، ما تبقى تحط البنيته وداك الشيء، الميكا تجمع تلوح، تهز ديك الميكا ترميها باش تهز لك les couches. يلا خوتي خواتاتي خليكم معنا ان شاء الله باذن الله. غنمشيو نبدلو ديك التريه، غادي نجي نركبها نوريكم كيفاش جات. اييه وبزاف ديال المتتبعين قال لك والو بغينا فيديوهات في رمضان، ما يمكنش نتوما تغبروا علينا. واخوتي حنا رجعنا لكم رمضان تيكون شوية، رمضان والله العظيم ديال العبادة، ما كنبغيوش في رمضان نصوروا، نخليو هذا الشهر المبارك هذا. الحلاوة ديالو كدوزو مع العائله، ما تيكونش داك stress ديال التصوير، stress ديال شنو دير في الفيديو شنو هذا. المهم بغيتونا سيدي نكونوا معكم، احنا معكم، وقبلوا علينا حتى حنا راه ما بقاوش نفكروا كاع شنو غنصوروا، بقاو غنهزوا الكاميرا ونصوروا اللي كان. خالتي فاطمة ما خرجتش هنايا، تشوف الغفوله، شوف شوف شوف. وزعما البارح جايب لي على الرماد. الوالده ما كتبغيش تبقوا اللي على برا. اسامة كتخاف من الكلاب يكونوا. اسامة البارح خرج جاب لي مع الرجل، اللي معاك ومعاك، جاب لي عرام، قال شوفي شوفي هما شوفي شوفي، جاب لي عرام هاد البرد جمعنا فيهم. تنعطيها الامهات ديالي اللي كاينين هنا في القناه، هاكو هاكو اميمات. الله يحفظكم لينا. الله يحفظكم لينا والله يخليكم ربي لينا. آمين. وخلاص العازبات او المقبلات على الزواج دبروا على الراجل اللي يجيب لكم الورد، تسناوني يعطي لكم انا ولا. اجي نتحج لك هنايا. رجليا مزيانين، كنعرف فين نطبع. ما تدخلنيش انا. يلا سي حمزة باش نمشيو، راه مشى الحال. شوف. خويا حمزة. اصل الكرفي، هذا هو اصل الكرفي. قال لي هذا وسط ديال الكرفي، هذا هو خويا دابا راه. هو هذا وسط الكرفي. قال لي يكفي. هما هذيك الصغيوره اللي في الاخر تيقولوا لنا c'est poubelle صغيوره، فهمتي؟ المهم اخوتي صافي، هذا وسط الكرفي، الا لقيتو يجيب لي اي بوته في الغوز، الا لقيتو في هذا الولي يجيني مع البيت عافاك. صافي، هذا هو اللي يكفيك. هذا لقيته، هذا ولا لقيته ما كبر ما نكرهش نتخشاو فيك. نجيبوه كتب ديال البلدية. فعق الله العظيم. هذه التريه اخوتي، شوفوا وجه رأيك. لا ترى ولا مركبة. لا اللي اختارينا زعما. oui راه ولا مركبة. غتجيب بحالها؟ مشات مشات مشات. ويلي باش نحمل هذه اللقطة هذه وحق الله. ايوا كتاب. العطسه. كتاب. لا بحال العطسه. كتبت لها كتبت لها تمشي. حكا خلي حيد شي داك اللي عبد اسامة كنضرب شي فراش كنسمع طوموبيلات كيبقاو يلعبوا لي فوق راسي، شدي هكا. شدي هكا. شوف طلبت هي كدور مع ايوب في الفراش. دير من هذا وصل. الاخر خالتي خالدة ولا ديال اسامة خالتي فاطمة. صراحة راه هذا هو ديال هاد الغداد. يلا هو خرقوسي خرقوسي. الله. لبس وسير. رجلي. اش خصك الموتور، الا لبستي خصك الموتور هذا. لكن الا كان شي غيص الناس، الا كان شي شتاء، دابا انت تمشي في الطريق ما كاين لا. غنزلو الكودرون، نزلو الكودرون. باش نزلو تنقزو تنقزو. ايوا خصنا نهبط حدا ايوب، شنو يقول لك وفاء؟ سيري. ها اللي قلت لكم، ها سيري هرب. انا غنمشي. اجي اجي اجي. انا ما نجيش. بغيت نعطيك الفلوس الساعة. انا جيت. لا صافي. شوف اخوتي شوف دابا هذا شنو ندير بان هادشي، شنو ندير به؟ هكا شو ما نضيعوش، شرب هاد الجغيمه هادي ما تضيعش. واش يبغي يخليني ندير واحد الحاجة قبل ما يديماري. ايوا ايوا هبط هبط. الله يسلمك، عطيني نخرج الطوموبيل الله يسلمك. عافاك. الكراج راه صعيب. لا ما صعيبش، لا غير يعطيني. عوجه ديك شوية. النهار. ماشي نيشان. ها؟ الدورية شوية. انا داك النهار خرجتها مريم. فاش كانت مريم حاطه الطوموبيل خرجت شحال جاي. لا راه داك النهار خرجتها مريم بخير. ايوا اليوم ما عرفت. يا ربي يا ربي تسلم. هبطي الدجاج هبطي. الدجاج واش على الفران. يلا ديري ما شاء الله. المرايات بعدا كتشوف المرايات مزيان. المرايات. وياه. تيبان مزيان. انت بالك في هاد المراية اللي من هنا. هضري معايا. انت بالك في هاد المراية اللي من هنا والمرايه اللي من هنا. داكشي اللي اللور. يبان لي داكشي اللي اللور. اييه. ومن ليه؟ بحال قطة تمشي بحال الا بغات تولد بخير وعلى خير. من هنا ومن هنا، ولكن واش المسافة اللي ما بين الخاوي اللي هنا والخاوي اللي تما؟ نعم. السؤال رقم واحد. واش الاجابة غتمشي ولا غادي نعطي؟ وشوفي لي الاخر. التزام السلامة. نعم شكرا ال moniteur ديالنا. شحال دابا عطيتينا نسوق صراحة والله. غنعطيوك تسوقي غنعطيوك. وقاش؟ نهار الكتاب المكتوب نبغيو تهناو منه. يا مازال محتاجين داكشي كتاب. الموتور. سيري دابا خرجي. يا ودي. لا لا غير تخلطوني تخلطوني. راه تخلطوا لي، راه ما كاينش تخلطوا لي، تكوني براسي في شي بلاصة دابا تخلطوا تضربي شي واحد اللي قدامك. لا حاشا. وترجعي للور تضربي داك اللي اللور. لا حاشا. ما تخرجي تتبوطيها. لا ما نطبي ندخل من بلاصة نقول عافاكم خرجوا، انا خصني البلاصة، اللي بغى يبقى حي يحيد من قدامي. رجلك على الفران ما تكسيني ما والو. وقفت في العادة. رجلك على الفران. وياه. خصك ديري بالك. لا جا اخرى جا اخرى. راه كنت غادي معاك. كنت غتجمع على الجهة. راه كنت كتسالي معايا. ماشي مشكل. راه كنت غتجمع على الجهة. اش قال لها حمزة؟ هي قالت لك هكا. ماشي مشكل. صافي قدر الروايد، قدر الروايد، سير. سير دابا، سير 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 سير، وغير زيد. هي تشوف الكاميرا. اتعلم دابا، اتعلم. الاخر مثلا مريم كانت مبلاصيه قدام. طول الا كانت قادتها مع الباب. كاينه الشتا. مشاهدين يلا نمشيو. شتي واش طيح، تبارك الله ما شاء الله. راه البارح الليل كامل وهي تطيح بحال هكا. ما شاء الله، والله العظيم من القلب كيفرح. توحشنا هاد الاجواء ديال الشتاء. راه هادشي اللي كان زمان، راه هادشي اللي كان شحال هادي. راه كانت كتجي سيمانه ديال الشتاء، جوج سيمانات، كتوحش ديك الشميشه فوقاش تخرج. فاش كتخرج الشميشه كتنشط، كتقول واه الشميشه خرجات. دابا تقريبا 6 سنين ديال الجفاف، الحمد لله ونشكروه. يا ربي تلطف، يا ربي تلطف بينا، ويا ربي ترزقنا. الحمد لله. نشكر الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة هذه، لان راه وجعلنا من الماء كل شيء حي. راه فاش تيكون الماء كتكون الطبيعه، كتكون النفسية مرتاحه، تيكون كل شيء زوين الحمد لله. الله يخلي لنا بلادنا، والله يشافي لنا الملك ديالنا محمد السادس نصره الله. ودابا ان شاء الله غادي نمشطوا الطريق. دابا اجي دخل، اجي. لا لا غير اجي. لا. لا مديماريا. المشاهدين ديالنا دابا وصلنا باش نمشيو نبدلو ديك التريه، وغادي نشوفوا شنو غيكون ان شاء الله، سواء نبدلوها ولا ناخذوا بحالها. المهم نشوفوا شنو غندير. خوتي وخواتاتي كنا في مكناس، مازال ما بدلش التريه، مع دار معايا السيد حتى 4، واضطرينا نرجعوا للدار. واحد السيد من عائلة الوالد مسكين توفى، الله يرحمه يا ربي، والله يجدد عليه الرحمات ان شاء الله باذن الله، والله يجعله من اهل جنة الفردوس. دابا باش غنمشي ندير الوداع عند الوالد باش نمشيو نعزيو دوك الناس، وخلاص تقدينا شي حويجات للفطور مع وفاء عينا شوية. وهذا راه يوميا كنتقداو للفطور، ما كنبغيوش نخليو وفاء زعما تضرب ثمنها ولا هذا. مشيو عاوتاني نعاودو نهبطو حتى المكناس ان شاء الله. لا، نهبطو حتى المكناس ان شاء الله. هكا حمزة شدات انت. ايوب راه جاب عاوتاني، تهلا فيهم اليوم. يلا نوريو المتتبعين هادشي. اخوتي وخواتي جبنا هادشي هذا، راه يوميا والله العظيم يوميا كنجيبو هذا، ما كناش كنصورو. راه شاط شوية من البارح، راه هو هذا جابو حمزة، جاب ايوب هذا. تا شاط داكشي البارح هادشي. هادو جابو محمد. مزال البارح هادشي. اذا مثلا ما نديرو والو، عرفتي خوتي رمضان تيقولوا لي ما ديري حتى حاجة، والله العظيم. ايوا عاوتاني انت واحله في راسك، واش نبقاو لا اله الا معليش، الله. لا معليش، والله لا ماشي مشكل. هاي هاي جبتو هنا، هاي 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 شي غزال هادشي. هاي هاي هاي. هادي بسطيله ديال اللحم مع البرقوق. زعما؟ اللحم البرقوق. وهادو؟ اللحم البرقوق شي حاجة اخرى قال. ما عرفتش دابا ناكلو ونشوف. الزبيب واقيلا ولا داكشي. شوف هذا درتو لنا 5 من هادو في النيل. هادو فيهم غير كروفيت وبحال شلاضه. هما اللي بقاو. هادو هما اللي بقاو جبناهم، دوك هما اللي كيتمشاو لهم بزاف. هادي حلوة ديال المزاران، هادي واخا ما ندير والو، واخا ما ندير غير ديري العصير. حتى حاجة، ديري غير العصير. ديري حتى حاجة. ديكم عصير البارح، شربتو عصير البارح زوين. زوين. وهادي شوف درنا حليب مع l'avocat، درنا معاه في الويستك، درنا معاه شوف غديري الحليب مع l'avocat والتمر واللوز. flan ايه. سمعي. نعم. شوف l'avocat، التمر واللوز. ماشي دابا ندير داكشي. والله العظيم الا تيجي واعر. تقل عليهم في الصلاة. ما كيتقلش، ما كيتقلش، ما لا كيتقلش، ما كيتقلش. انا كنصلي ما كيتقلش عليا. وهذيك في السحور هذاك تسحر به زوين. لا لا بغيت نفطر به انا ما كنتش. ديري لي انا، ديري لي، ديري له كاس، ديري له كاس ديالو. ديري لي انا. شدي avocat، ديري ليها نص لتر د الحليب وعطيها له يشرب. اللوز ولا كركاع. لا قلت لك كاع غير اللوز والتمر، وما ديري السكر. اللوز والتمر. صافي. اخويا صافي بعتي ال commande ديالك. صافي هادشي اللي كاين. ديروا سكر فيه. واخا صافي. لا بلا سكر، التمر تيجي حلو، راه كيجي حلو. واخا واخا واخا. يلا ديري فيها شي عسل. دابا اخوتي باش نمشيو نديو الوالد ان شاء الله. يلا معاه. المعلم تيقاد. المعلم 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 المعلم. ما نوريهمش التريه دابا تقاد. علاش؟ ما يشوفوهاش، انا بغيت ما نوريهالوش. توقع تزيد. اسكو شنو مسمي؟ التالي ويجيوها. خاصك تجي تعاوني دابا هنا في هاد اللقطة هادي. يلا. جات واعرة. انا والجات حتى هي. oui جات زوينة. هي التريه المشاهدين. عندك عرفتي نهار طيح عليك هذيك التريه بحال داك ديال المصريين. والله الا دير بحال ديال المصريين. واش دا مزيان؟ راني شادها مزيان. تابعني السبوع، كي دايرة تابعني السبوع. وين عرفتي. السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس بخير هانيين؟ كي درتو مع الصحيحة؟ واش راكم محروكه؟ وراه عرفتي شنو نقول لكم، راه هاد الايام يوم غير كنهضروا معاه تيبقى يقول لك تابعني السبوع تابعني السبوع. بقينا كنعيطوا له سمينا هنا وحمزة تابعني السبوع. هاي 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 هاي. هو تابعني السبوع راه قلت لك دريه اش بغيتي. هاي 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 كيف درتي بعدا والله العظيم اختي هاد. جات واعرة. واش نقول لك ما يمكنلاش تعلى شوية الفوق حتى شوية. تعلى يمكن لا تعلى حتى الفوق كاع. هزها شي شوية كون هزيتها شوية كي. هاي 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 هاي. الصفر الصفر هو الواعر. الصفر هو اللي زاد. تهز شي شوية عرفتي اسامة كيبقى ينقز في الناموسيه يتخشى راسو ينقذ الله ينقذ يتقب السقف ماشي. بغيتي ديري هادي تجي فوق الاخرى وهادي تجي لا التحتانيه ديما صغيرة لتحت حتى تغطي عليها كبير. لا احسن من الكبيرة ما خدتش. هذا الشيء اللي كاين. ايوا الله يسهل عليك. يلا نتحولوا لغرفة العمليات الاخرى. تبارك الله غزاله ما شاء انا راه ما كنجيبو المعلم راه حنا كنقدمو. تبارك الله عليك. وحيلك على خير. تقابل دابا نجيب شوية ديال القبص نديرهم وتسد. لا ونفزك ديك الصباغه وندير لها شوية ديال هكا بيدك غتطلق في الجهة الاخرى. ما باينش. مابقاش يبان الفرق. يا اما غتطلق في الجهة الاخرى يا اما غتحيد لك خصك صباغ. والله لا تبارك الله عليك. هذا رجع زوينة. يلا يعاونكم يلا نمشيو تابعني السبوع لل marché الاخر. راقد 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 راه قايم الواجب ولا تفنى والله لا تحسن اللي خسرنا في الاول. ها لا تحسن اللي خسرنا في الاول. ايوا خصني ديالك. زوينة. انتم تشوفوا عاوتاني شنو اختاريت انا. جبت معايا شي حاجة. ضروري. جبت انا شي حاجة. انت جبت. جبت شي حاجة. شنو درتي؟ جبت تريات. صحاب لي جبتي شي وليد ولا شي بنيه؟ لا تصوروا معاه. جبت انا شي حاجة ما عرفتش شي حاجة. عندي جبت جوج تريات. هذا matériel. وجمع matériel. نديرهم في البيت. راه كاين شوية حاجة ديال عندي لا وحده في الحيط وحده في هذيك. عرفتي جابك الله عندي واحد البوله محروقة. ساليت الخدمة. والله الا عندي واحد البوله. لقيتيني عاد دابا يلاه وصلت والله العظيم جيت ركبت التريه لقيتيني شحفه الريق ديالي واش هبط ليا من هنا. هكا كدير صافي عرفتي عييت مع داكشي ديال لا خويا باش نقول لك اللي كاين. هادي ديالك عرفتي. انا ان شاء الله باذن الله كنوعدك مازال معنا غدا ان شاء الله. لا والو ما كاينش دوك الوعود. واش مازال معنا غدا؟ مازال معنا غدا. الا كنتي مازال معنا غدا ان شاء الله كنوعدك واحد الحر يديروني عليه غادي يقلب ديك البوله. صافي كوني هادية. دابا غنمشيو نخدموا مع حمزة عاوتاني. راه مازال عندي بزاف ديال الخدمة راه مساليش انا راه مساليش. اجي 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 ندورو معاك اجي بريكولي لنا داك البريكول. انا الوالدة كي جات قال انا غير تحرقت ليا البوله وخصني نبدلها. السنة الاولى في الديكور ديال الناموسيه. يلا جاي زوينة. بحال كذا طالع. نسيتيها شوية الفوق. هذاك الشيء اللي قلت له. نسالي والخدمة ديالي ونجيو نهزو. ركبناها بغينا نهزوها راك غير من برا داكشي دغيا طق طق. بصح. طق طق. يا طق طق. ايوا صافي. يلا نمشيو نشوفوا عاوتاني شي اخر. والله الا انا من الوفاء او معاد. نعست حديك الدريه تجيني الخلعة. ما تكون بحال الاولى. انا اختي ما عندي اختي ديك بوله لاصقه في الحيط ديك ديال الحوانت. تكون لاصقه في الحيط. صافي المهم ونعس. تتصور احسن لا. بحال غادي في السبيطار. حمزة هزيتي شي. الناس. والسلام عليكم اخواني اخواتي بنياتي وليدي. انا كنحس بها كتصور والله عيني. مع الصغيور هذه بحال تقول راس الفعة ياك. راس الفعة ياك. اي داك الشيء. عاد خرجتوا لها اسم كاع ما كان عندها الاسم. السلام عليكم اخواني اخواتي بنياتي وليداتي، تحية لكم كاملين والله يسهل اموركم الله على درجتكم الله يستركم ويجيكم من كل افات وعواشركم مبروكه، وشكرا لكم والتعاليق ديالكم وتبارك الله عليكم والله يحفظ لكم وليداتكم وينجحهم وتشوفوهم في اعلى المراتب. ايوا ايوب راه حايره ولا تابعوا الاسبوع ولا تابعوا الاسبوع. اي ولا صافي السيدي خليتكم. ولا غير تنهضروا معاه تيقول تابعني الاسبوع. دوز ترتاح في البيت عندي. انا السيبور ديال ديك فين هي؟ هي هذه. انا قلت لهم ديروا غير داك انا تيعجبوني دوك les spots الصراحة بغيت نعس. لا لا صافي تبعني الله يرحمك ودي واحد. لا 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 حنا خدامين دابا الله يرحمك. سمعني داك les نلعبوا. spots كله في الحيط احسن. علاش هكا التريه تكون في الصالون في انا ال séjour. شريت تريه شريت تريه. لا بغيتي والله الا هادو les spots خص يكونوا les spots احسن. شريت تريه احسن تريه كبيرة انا شريت. ركبتي البوله ساليتي مني صافي انتهت المهمة ديالي. مازال ما ساليتش. مهمتي انتهت. لا مازال. عقليو عليها نكارين الخير ها هما. سطل الكرفي مازال جبتي لي. سطل الكرفي نجيب لك سطل الكرفي. السي حمزة حيدنا له واحد البوله. انظروا اليها كم هي متسخه. فيها الغمله خمله. عندما تعلقت فيها القمله نيت فيها القمله مقمله. حيدنا له هاد البوله هادي ركبنا له واحد البوله جديدة. دابا البوله وليتي حليت اخويا. كيفاش ما حسبتك كتركب؟ وركبك حتى انت نركبك. شوفي. لا وليتي عبري. شي d'autres options كاع ما تخليش زعما. التريه راه خصها الاخر، خصها السلوم. التريه خصها السلوم. دابا بلاتي. هادي اللي بقات تما. راك شفتو التريزات هنا تبارك الله على السيد. ما شاء الله. الله يخلف عليك. الله يخلف كل خير. راه كتشكر كيما كتقولي. ايوا راه حتى انت شريتي ودرتي. درنا بجوج، كنهدو فيه بجوج، الا صافي شي حاجة داعي الشكر. لا لا. واجب، هذا واجب. حتى الذوق زوين. شكرا. عجبني الذوق ما شاء الله عليك. ما وكلشي شاء الله. غزال شكرا. وكلشي الله زوين. يعافيك. اخجلتينا اخجلتينا. صافي يلا. اخجلتينا المصيبة. دابا نوريكم اخوتي التريه ديال خويا حمزة. دابا خوتي خواتاتي سوف نرى تريا. إيه. ما تزرب، قلت لك انا ايسري معايا ديك ايدي. هكا. إيه. وعايش شوية بشوية. لا. إيه. خوتي هادي راه ديال الدراري باش تعرفوا. شوف شوف اخوتي. هادي راه رجالية، التريه رجالية، هادي ديال الدراري. ها انتم غادي حمزة ان شاء الله. ان شاء الله. عنده عقله، عنده ال circulation. حلبة القيادة. باش الضو تضرب في جميع النواحي. والله العظيم دير هكا عرفتي. والله الا في الاول قال لي بغى يجيب بحال هذا في البيت، قلت له والله تجيب ليها بحال هذا البيت، لا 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 نعصتك فيه بحال هذا ديرها في البيت. ها زوينة خلاص زوينة. اخويا لا حيدتها. انا عجبتني. بحال هادو ما انا لقيتها في الكحل. عنده العلو في البيت. عندي العلو. حمزة عنده العلو، حنا عندنا الحدوره. لا انا كان ولا وريهم الاخرين اللي لصقنا حتى هي. اييه نمشيو دابا. ها انتم كما كتشوفوا هذه غتجي بهذا الشكل هذا. جات خاطره. خصنا غير واحد السلوم بغيت نركبها وصافي. زوينة زوينة زوينة. خصنا زوينة. سلوم هذه. مرجله زوينة. شكرا شكرا. دابا حمزة تقول حمزة. ها؟ هذه كتشرب فيها في الابيض والصفر كارتي. حتى هي فيها trois couleurs. Oui madame، خاصك شي حاجة اخرى؟ لا سيدي. صافي ديك التريه ديالك الله يعاون يعاون. شي ديالك الله يعاونك. الشنيور ما هاز الشنيور، شنو راح تجوع؟ مازال راح تجوع. يلا. الشاري ليا بابا. كما كتشاهدوا البيت ديال حمزة متطور، داير واحد الباب بواحد الخاصية ديال الا ما كانش الكود ما تدخلش، الا ما كانتش البصمة ما تدخلش، ولا ما كانش واحد البطاقة ما تدخلش. ولا ما كانش يعني حمزة اصلا ما تدخلش. ولا حتى الا بغيتي تدخل ما كانش هو يقدر يفتح لك ب l'application. نعم ولا لا؟ هذا باب متطور او قفل متطور. حمزة كيدير كل ما هو متطور عنده تبارك الله. بحال كتدخل الجابون. بيتكلم الاول حمزة كيفاش بديتي؟ تقاد. نحلو بلاكارات يا حمزة؟ لا شوف التريه وخرج. بعد منه. شوف خويا. هذه هي التريه خوتي اللي ركبناها للسي حمزة. جيت معاه لا ما كيف. شاء الله ما شاء الله. زوينة جاك زوينة. شوف داكشي جاك تبارك الله زويون. دابا هاد التريه اللي غيحيد دابا حمزة باش يركب الاخرى. غادي نحيدو له هذه باش نركبو تريه اخرى ان شاء لا لا الله. كتزاد زوينة. ما تضويش. شوية ما كتضويش وما لا مجهداش. قليل بزاف. وغنحيدو داك الليد ان شاء الله، نركبو له واحد الليد واحد اخر. داك الليد في داك اللون تيوان. الفختي. فاختي. الفختي داك اللون اللي قرقزي شوية، اللي مايل شوية الازرق. انا خوتي انا من عشاق البيت النعاس يكون باللون فاخت خافت. فخت. يكون خافت. والله انت انت فختي كتبقى تيجي شوية. لا والله العظيم تعجبني بيت النعاس يكون اللون ديالو خافت. علاش؟ باش كتدخلي بيت النعاس كتدخلي واحد المكان اللي خصك ترتاحي فيه، يعني ماشي ديك الاضواء يكونوا مجهدين ولا oui oui. بحال دابا ديال علق حمزة خطيرة واعرة. Oui متفقين معاك في هادشي الصراحة الله. الضو ديالها. ها شفتوني قلت لكم اخوتي هذه اللي علق حمزة زوينة عجبتني تبارك الله. والله تعجبني انا في بيت الناس يكونوا اضواء خافته زوينة. هو بيت ناس صغير. بيت ناس صغير ولا اني زوين. دغيا خلاص تغلب عليه. دغيا كتغلب عليه، دغيا كترود، دغيا كيجمع. دغيا كيتجمع. بلاصة. بحال اخر ديال الوقت ولا لا تلقيت بهم. بلاصة وتجمع. لا راه انت اللي رونتيه. انت اللي رونتيه درتي تما هذاك الشيء. خويا بوتك الكبار راسك سالينا. راه غتجي تريزيان. لا معلم ما والو، دابا الهضرة فيه الهضرة في الناس هاد المعلم هذا. بزاف. ما مخلصنا مع عيني ديريال مركبين هنا اهلو راه عملوا ما قالناش من البوك. لا راه حلوة بالعكس. والله يرحم الوالدين. راه والدي هما والديك. ما كاش رحم الوالدين. ما كاش الله يرحم يلا مشي الوالدين. بحالك، يلا مشي بحالك. ما كاش رحم الوالدين. راه ما قبل ما والو دابا. يا سير الله يعاونكم، سير سير انت بعدا سير. ما قبل ما والو هذا راه ما قبل ما والو هذا. خويا حمزة شحال ما تقديتيش اخويا جينا نتقداو عندك. لا لا الثلاجة خاوية. الصيف دابا الصيف انا تندير بحال صحاب المواحد. حرام عليك. الحانوت. هو في البرد كي الثلاجة كيحيد ال prise. حيد ها هي. في البرد الثلاجة كيحيد ال prise. حتى الصيف. حتى الصيف عاد كيدير. عرفتي تعمر. اخويا والله. انتم في حالات ما جا شي واحد، في حالات جا شي واحد بغى يسرق البيت ديال حمزة راه عنده l'alarme. Attention attention attention، غديروا المحاولة الاولى. شكون اللي غيسرق انت؟ لا ما سرقتش نتوما راه ما كاينش اللي سرق. لا تيقول لك بالله راه هزو. اسمع. يصيفط له message. سمعتي؟ تيقول لك attention attention on va appeler la police. لا الدقيقة ولا تيصيفطوا لك الناس تيقول لك يصيفط له message تيقول تصيفط شي له واحد. message تيقول له واحد الشخص راه كيقوم بفتح القفل ديالك وانت ما كاينش في البيت، فين راك وطلع؟ لا واخا تكون في البيت، واخا تكون في البيت. واخا يكون في البيت سمعتي؟ واش انت ما كاينش وخلي البيت خاوي، اش كدير كاع؟ مخلي بيتك وغادي، فين هو غادي؟ قلت لكم واخا تينفع سالو تينفع، بحال ديك المرة فاش خليت la clim ساعلو. اي عيطوا لي قالوا لي ديري ال mot de passe. انا خلاص خويا عطيني ال mot de passe. لا ماشي داك الشيء. عطيني ال mot de passe واحد ولا آه، شتي حنا غنبدل. قلب قلب رجيت، دور عندي دور عندي. حتى انت عارف. لا ما بقيتش. وشكون اللي حل الباب ديك المرة؟ وقلت لي ديك والله ما بقيت عاقلة عليه. ايوا انت دبر. قالوا لي خرجي طابي ال mot de passe، طابيتو في البلاصة طا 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 داكشي ندير بحال المخابرات عندي في البلاصة، عطيني الحاجة دغيا نقدها لك. آه، صافي ما بقاش la clim شاعل. ما بقيتش عاقل. ولا ما بقيتش عاقل، خبر زوينة. المهم دابا جيت ركب السيد هذا. لا بعيد، خصنا السلم. كي غندير انا؟ كي غندير؟ خصكم السلو. بعيد. وجيبوا السلو. ملي غنجيبو السلو؟ كلشي عندها ساهل، خصكم السلو ايوا جيبو السلو. راه حمزة شوف فيا صاحبي، راه هذاك الكرسي. آه، لا والو ما توصلش. لا لا. تما راسك باش تقاوم. لا ما تقومش، واقيلا جاي نيشان مع هذاك. ما نعرف. الا عندي شي زهره واقيلا جاي نيشان. شي جات نيشان، جربوا حيدوا دابا هذه طيحوا الضو بالحق، ولا خصكم من النهار تركبوها هنا. حتى غدا ويجي السلم. ها؟ حتى غدا ويجي السلم. غدا تجيبوا السلو. المهم فاش غادي نركبوها غنوريوها للمشاهدين. ضروري ضروري ان شاء الله. تحياتي. وتحية للمشاهدين. قال لك خرج عليا. قال لك خرج عليه، صدعتيه صدعتيه في لا راسك. صافي غير ولا زعما صدعوه في راسك. يا الله يعاونكم. يلا خويا. نشوفكم مرة أخرى تحياتي إن شاء لكم، الله. شكرا لكم، احبكم وراكم عزيزين وغاليين. الفيديو الجاي ان شاء الله تشوفوا. شوف راه فاش ما كنبقاوش نصوروا راه ما كتكونش فينا هاد الطاقة، باش تعرفوا راه فاش تشوفونا تنصوروا عرفوا راه كنكونوا بطاقة ايجابية ونضحكوا وكذا ونضحكوا نشط بيناتنا. فاش كنكونوا جالسين راه كنكونوا périmés اصلا كاع périmés. فاتنا التاريخ ضايعين. والله العظيم تنكونوا ماشي هما هذوك زعما في النفسية ضيعنا ديالنا. التاريخ اخوتي. وما نقدرش انا ندير شي فيديو ما تكونش فيه ديك الطاقة هذاك النشاط. الحماس. هذا بنادم كيتفرج فيك باغي ينشط. اييه. انت مdéprimé علاش داير فيديو؟ ها. سير déprima بوحدك. لك فيه داكشي اللي فيه يعني تزيد تأزمو. وواحد الاخ شبت لي يا الله يعاونك. المجاهدين انا سيدي انا المجاهدين شو كيواقف علينا شوف. يا الله يعاونكم. حشومه صاحبي راه حشومه توقف علينا فاهم. تحياتي مع السلامة.